التفكير. الكلمة التفكير طيب ليا راسي، التفكير طيب ليا راسي. تناكل تنفكر، تنعس تنفكر، خارج تنفكر، لا نعس مزيان لا ماكلة مزيانة لا والو. عايش في دوامة التفكير، تفكير بدون جدوى، التفكير وانا مريح ما تندير والو. وكان بعدا تنفكرو تنديرو شي حاجة، التفكير باقي في بلاصتك. خصنا نفكرو ونطبقو. مثلا تنبغي ندير شي مدرسة جديدة ولا شي قراية ولا شي لعيبة. القراية ولا شي نقلب في اليوتيوب واش هاد القراية مزيانة، تيقولوا عليها خايب، لا لا حيد حيد. ومن بعد جرب باش عرفتيها خايبة، جرب خايبة غتجربها وغتعرف وغتكتسب تجربة وتخرج صافي ساهلة. بغيت نخدم في هاد الخدمة، ما شحال تيعطيو في الصالير، لا لا ما خدامش، انا باغي وباغي وباغي. جرب، ما عرفتش تكون هذيك هي الطريق اللي غتبدا منها وغتكمل منها وغتوصل شي niveau خيالي ما تتوقعش انت. جرب. بغيت نمشي لهاد المدينة سافر، ولكن ولا جرب. اي حاجة ما عجباتكش out، خدمة ما عجباتكش out، قراية ما عجباتكش out، صافي ما عندناش الوقت حنايا اللي نفكروا، ما عندناش الوقت حنا اللي نبقاو نفكروا. طبق صافي. عندنا حياة وحدة نعيش يما كما كانت، نعيش يما كما انا. شنو زعما الا ما درتش هذيك الحاجة ولا كذا غتزاد ليا في العمر؟ ميتين ميتين، اللهم نموت وداير شحال من حاجة وعارف هذيك الحاجة اللي درتها فكرت فيها درتها صافي، ما بقاش نفكر انني ولا ندمت علاش ما درتهاش. من بعد الحاجة اللي تتفكر فيها بزاف ولا وما نديرهاش كذا تتموت وانت تتفكر تقول واه كون درتها، ما عرفتي ما عرفتي ما عرفتيش ما عرفتي والو ما عرفتي والو. جرب اصاحبي.